مساء الخير. برنامجنا مثل ما تعودتوا له هو مقالب بالفنانين من العيار الثقيل، واليوم اخترت من ضمن القائمة فنان جدا محبوب، ورح نشوف إذا سهل استفزازه أو لا. نحن ما رح نقلل من احترام فناننا لليوم، ولكن رح نستفزه شوي صغيرة ونشوف كيف رح يتعامل مع المزح الثقيل. فناننا لليوم هو أسامة السيد يوسف. خلينا نشوف شو صار بالاستديو. okay استاذ. خليك قريب، يلا الله يرضى عليك. يلا يا شباب يلا، رجع لورا كمان، في ورا مشان ما تبين معنا. يلا حبيبي يلا. يسلم يا قمر، نورتنا استاذ اسامة. اهلين، مرحبا. شو؟ ثبت لك ال make up. ما انا يعني بالتمثيل ما بعمل make up، مشان شو؟ على راحتك استاذ. خلاص على راحتك. يلا شكرا يا جوا، شكرا. استاذ يا ريت بس تعامل لولو بلطافه. هلا هي مو دعاية؟ هن ما بيعرفوا استاذ، ما بيعرفوا الترتيب، خلاص عندي. يلا اتكلنا على بس الله. ليش مطمزت هي؟ ما فهمت. لا هي مو طمزت، هي فهمت غلط انه انا ما بتعرف هي انه ما انت ما بتحط مكياج. هي هي الفكرة فقط لا غير. بس اي ما تقول انا. نقول يا رب. يلا على الخمسة. يلا وين استاذ؟ اعطينا خمسة اعمل معروف. يلا يا رب يلا. stand by شباب. بسم الله. 5 4 3 2. مثل ما بتعرفوا نحن بالوسط الفني كممثلين، يعني كل ممثل بيعصب بطريقة ما، فمشان ما نطلع بالدعايه كلها. مو هيك استاذ، مو هيك. ما بعرف انت شو اللي حضرتك بدك تحكيه، بس مو تكشيره مثل القصة، ما بعرف شو. خلص. بتحب تعتمدها هي اعتمدها، بتحب اللي انت بدك اياه هذا، بس غلط يعني مو هيك. خلص okay. إيه. انه يعني شو حيادي يعني؟ لا لا عندي استاذ، عندي يعني لعندي انت بدك تقول كل واحد فينا عنده شخصيته عصبية. إلك؟ ايه لإلي. يلا بسم الله، ما صار شيء، يلا ما صار شيء. لتهدئة الأعصاب عندي لك يعني. يلا خمسة استاذ. يلا ما صار شيء. يلا عادي عادي. 5 4 3 2. عصام، يعني أنا ما بعرف، بجوز فرق العمر بيني وبينك، أنا بأدي شكل وأنت بتأدي شكل، بس يعني هو بالأخير ترويج. أنا بعصب شكل، أنت بتعصب شكل، بيدخل المخرج مثل ما بده، فخلينا هيك اعتمد. أنا بدي أقولها هيك. إيه؟ نحن كبني آدمين مو كممثلين، كل مين بيعصب يعني. في عصبية يا كبير، يعني عم تقول أنت معصب. يعني شوي تاني حينصفني كف، يعني آسف، بس يعني هي هيك بينت للجمهور للمشاهد. ضيق شوي. لا عم تقول أنت معصب. ما بعرف، بس عادي يلا. أول تجربة إلي يعني بدك تسايرني. لك ماهر أنا شو جابني لولاك؟ يعني ما فهمت. بدك تسايرني معصب، يعني بهي الجملة كنت معصب من بعد إذنك. يلا يلا بسم الله استاذ. يلا نشوف كم خمسة حنعد اليوم. يلا بسم الله. 5 4 3 2. كمان أنا بدي أبدأ ولا الأستاذ؟ من عندك أستاذ، كله من عندك، بداية كلها من عندك. يلا. ما أنا ناطرك تخلص جملك لفوت. 4 3 2. نحن كممثلين كل واحد بيعصب مثل مو رب العالمين خالقه. stop. مو هيك استاذ، ما إفادة إفادة استاذ، خطبة ما بعرف خطبة هي. مو هيك والله. ضيق ضيق ماهر، ضيق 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 شوي. خدني لحالي وخده للاستاذ لحالي. والله ما بتزبط. شلون بدك ترفع لك؟ لك دقيقة شو دقيقة شو؟ بس اسمعني انت، بس اسمعني كلمة، بس اسمعني. ماهر اسمعني. تفضل. هذا بده يعزمني. لا لا ما حدا، لا لا ما حدا بيعلمك، بس احساس الجملة صدقني. يلا 5 استاذ ماهر ولا يهمك. يلا دخيل قلبك يا استاذ. يلا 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 ما عليك، نتعذب شوي لأنه نورتنا باول تجربه يا استاذ اخراجيه لك. جاهزين استاذ اسامة؟ تفضل. يلا 2. نحن كممثلين كل مين له طريقة بالتعصيب، لذلك شركة بكيت يا استاذ. ما يعني جملة ركيكة. والله. كويع كويع، يعني الاستاذ جاي معصب، يبدو تخانق مع جيرانه ومع ركيكة؟ لشو انا قلت لحتى تطلع ركيكة او سليمة؟ ما فهمت ماهر، والله ما حتتوفق بهي الطريقة. يا خليني اقول بعدين اللي ملاحظتها. هي المشكلة انت عم بتقول ما، بس ما عم شوف شوف على ال monitor، ما يعني مرة معصب، مرة مكشر، مرة ركيكة، الجملة ركيكة يعني. ما عندنا شيء، ما عندنا شيء، بنعيد استاذ، ما عندنا شيء، ما عندنا شيء. معلش. يلا يلا يعني قولها الاستاذ. لا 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 استاذ، لا لا خليه يقولها قدامي، انا بقلده يا اخي. انت بركتنا. لا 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 اسفين، تفضل. يلا يلا شباب، يلا مشان الوقت، يلا يا شباب، يلا يلا اعطينا 5 كمان وحده. يلا بسم الله 5. يلا استاذ اسامة. قلناها يابا قلناها، قلناها ضرب صباح. يلا اعطينا 5 كمان وحده. يلا بسم الله 5. يلا استاذ اسامة. 4 3 2. فعلا لبتني. ها ضيق شوي. لا كله بحط الحق علي، يعني انه انا استاذ اسامة، استاذ اسامة ما انه جاي معصب من جاره ولا من زوجته. لا اسمع اسمع لك شغله. بس ضرب لا، لك لا اسمع اسمع بس، بس ضرب لا. ايه خلي استاذ تفضل. هيك حتفشل انت واللي جابك واللي متبنيك. عصام. طيب بس انا وياك متفقين على شو؟ ما فهمت. انا جاي اعمل دعاية، اسمع ليكون مشهد دراما، ليكون استاذ انا اللي عم، ليكون انا اللي عم خربط او انا اللي عم عصب. انا جاي رواق relax، يعني شو بدي احكي؟ ما يا متخانق مع جارك يا مع مدامتك، حدد لي وحده. يعني ما طبيعي استاذ، شيء معكش، شيء معكش. بس ولا شو، خليك معي مثال. sorry بس بين قوسين يعني ن practice. شو عملوا ما فهمت؟ اخي ليك بطل ها. لا لا تعرف والله بعرف. ايه مشانك، بعرف ايه مشانك. هاتوا قهوة يا شباب. ما بدي، ما بدي شيء. طب يلا يلا هيك خلينا ناخذ اول جرعة. خلينا خلص. يلا ساعة لتجي. ما بدي، خلص روح، ما في شيء. يلا. يلا 5. تمام استاذ أسامة؟ شكرا حبيبتي لتعاونك. استاذ أسامة تمام؟ baby ما تعصب please. روق يا عمي مشان وجهك يطلع جديد. ترمي، مو معقول ترمي. خليها شوي بس. خلص ما بيحط مكياج يا عتيق. ما تعصبوا للاستاذ. خلص بلا بلا شو؟ ما تعصبوا. لولو لولو. يلا يلا بدنا ندخل القفص الذهبي بعد فترة انا وياه. تفضل استاذ 5. يلا استاذ اسامة بسم الله، مثل ما اتفقنا اول جملتين وبعدين بنشوف شو الله بخير. يلا يا رب بسم الله، من عندك استاذ اسامة. 5 4 3، كل واحد فينا عنده شخصيته. 3 2. رد رد ماهر. رد كمان 2 ثانية و5 ثانية. يلا يلا 5 ثانية. كل واحد فينا عنده شخصيته، عنده شخصيته عصبية. يلا. قرأت على الفيسبوك انه شركة تكتوك اخترعت منتج صحي تهدئة الاعصاب. عم بقول لك عد، مو عد، اسف اسف، فكرتك عم تقول لي اسف، انا بعتذر انا بعتذر. يلا 5 4 5 4 3 2. بالحياة كل واحد منا عنده شخصيته وطريقته بالتعبير، لذلك شركة تكتوك. stop استاذ، الاولى منيحة بس الثانية ما شوي بعد اذنك، اذا بتريد اذا بتريد خليك معي. كل واحد فينا بالحياة عنده شخصيته عصبية. امبارح قاعد على الفيسبوك. ما هيك بقول لك شغلة، انه انت يعني عم تعمل قدامي إراءة مشان اعمل مثل ما انت؟ لا لا. سجلها انت. لا لا لا، مو هيك. اسف اسف اسف، انا بعتذر. لا ضيق شوي. انا بعتذر، اسف اسف اسف. مو هيك. اسف اسف اسف. ماهر هي دعاية شباب. طب اسف، هي دعاية واول تجربة لاخوك ماهر. لك على عيني جينا مشانك، بس مو معقول يعني. اسف اسف. شكرا استاذ. لا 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 لا، بس الفكرة انه معلش معلش بدك تتحملنا، يعني المشكلة من عندك، لو المشكلة من عندي حقك. انت صار لك 70 سنة من على راسي، بس شو قد شو؟ صار لي شو؟ يعني صار لك سنين بالمهنة، انه خلص 70 هي للمبالغة بس مبدأ. يلا 5. يلا خلصنا حوارات جانبية شباب، إذا يلا ما عاد في وقت يا أستاذ. تفضل أستاذ أسامة، نحن أبو مفلح تصرف. لا لا استاذ معلش هالمرة الاوف من عندي. يلا يلا وترت استاذ عصام. وترت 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 جيت وترت. يلا بس كافي كافي شكرا. يلا يعطيك العافية عندك حبيبي. شكرا. يلا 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 بسم الله شباب. إنها ضرب صباح. هاي اخر take. شلنا بهالفوت نحن. جيب غيري. ايه استاذ انا اخر مرة بعيد كمان، يعني انا استاذ اخر مرة بعيد، انا على عيني وراسي، بس انا ناطر يخلص جملة لفوت، فانا بكره طيارتي 8 المساء بدي لحق اودع اهلي ولولو، تمام؟ اخر انا مرة بعيد، هو اخر مرة بعيد، وتفضل جيبوا غيره. يلا تفضل. شغلة ما صار شيء. اعطينا خمسة، يلا اعطينا خمسة، يلا بسيطة، هيني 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 خمسة. يلا يا شباب، 3 2. شو كانت بداية الجملة؟ كل واحد فينا قلنا لك اياها من شوي زعلت. لا يلا استاذ، كل واحد فينا عنده بشخصيته عصبية. قرأت على الفيسبوك انه شركة تكتو اخترعت منتج صحي لتهدئة الاعصاب. يلا. تماما. ليك ماهر بس عمل اي reaction الاستاذ عصام حاتركه وامشي. لا استاذ شو تترك وتمشي؟ ضايق ضايق، لا بقول لك okay انا خلينا بس ناخذ جملتين لحق. والله خلص ولا شيء، خلص خلص. استاذ عصام قبلك استاذ خمسة، اعطينا خمسة. بسم الله تفضلوا. تفضل استاذ اسامة، حقك على راسنا بنعتذر. يلا 5 4 3. نشف حلقي والله ضيق. okay okay. كمان نشف حلقي معك، يلا مو مشكلة. بعتذر له ما في شيء. لا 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 ولا يلا استاذ يلا كبيرنا ونجي. بسم الله. 5 4 3 2. نحن كمخلوقات بدي ألف الجملة مثل ما بدي. ايه؟ طب ألفها على ال off وقولها على ال on عادي. لا لأنك عادي. لا لا عادي. تعال لا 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 عادي. اسمع اسمع عصام، أنا من يوم ما شفتك ما توقعت انك تصير بحياتك ممثل، حقول لك ليش. والله يعني هذا الحضور النص بناتي تبعك. ايه. لا عم بعرفك شاب، لا عم بعرفك بنت، قلت ما حتصير بعمرك. العفو، ما تجريح. لا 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 استاذ معلش معلش. نزل. طب معلش معلش استاذ، معلش معلش استاذ، معلش استاذ، اذا الله خالقني حلو وخالق غيري عادي، مو تقول لي بنات وما بس. ابو نجيب كرمالي اعمل لك بس الجملة. خلص روح. ايه استاذ بس كرمال، بس لا بس بطلت ما اخر take ما زبط. ما بدي اشتغل. يا استاذ انا اللي بدي اشتغل. طول بالك، طول بالك، طول بالك. كاميرا خفية، كاميرا خفية، كاميرا خفية، كاميرا خفية. ضرب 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 كاميرا خفية. والله كاميرا خفية. عصبت كثير كثير، عصبت شوي.